متنبهين أي خطر. ويلا يمو هكا جوا جماعة الناس ما خليتها أبدا، فيعني كذا ما أقدر، ما أدري كيف يا جماعة في هذا المستقبل. يا رب يوفقون. تكفى تكفين شو مثلوا. يلا جماعة الناس قاعدين يخربون فكذا. يا اف خلوني فرصة أكتب، خلوني فرصة أكتب، خلوني فرصة أكتب، خلوني فرصة أكتب. والله قاعد يظهر. شوفوا جايز أنا بسرعة تليفوني مشتري الدش، مشتري هذا. يا الله يا جماعة كوكيز يا جماعة والله نسيته. مشترية كيسو أو ماي جاد والله مكياج. تخيلوا ذي أنا واو شوفوا كيوت. والله يحبون جايز والله يحبون. شوف قاعد أحط راس أسود كذا عرفتوا. والله يحبون. خليني أكتبهم مرة ثانية أقول ليش علشان تسمعون.